الفكرة كانت موجودة من قبل، لكن ما كان عندنا الإمكانيات والمقومات. يعني بهالصيفية هاي توفر عندنا المقومات والأرضية، وحاولنا نأسس مدرسة، وهي أكبر إنجاز لرياضة عامودة. هون في عالم عم يتدربون، وجيت مشان يطلع لي مستقبل لعب طبي. عم بستفيد من المدربين وعم بتدرب مشان اصير لاعب.